السلام عليكم أحبائي في الله، أصدقائي مشاهدين الأعزاء قناة باساج دي ميطون أوفوي. آخر درس درنا، سمحوا لي على التعطيلة، ولكن راه كانت عاد ولات تكوين نيت عطلة ماشي مشكل. آخر درس درنا هو ان سيغمون دو دروا دون ان بلان ريبريزونطيها بالمعطيات ديالها. مثلا هنا كنقولوا لاكوت، هنا لي لوانيومون، هنا لي كارتومون. عطيك عاوتاني لاكوت ديال بي ولي لوانيومون ديالها ولي كارتومون، يعني حاكم عليك باش تعطيك هاد السيغمون هكا ابريم بي بريم. ابري كنبروجيتيوها لا بروجيكسيون، ماشي حنا لي بروجيتينا، ماشي حنا اللي لا مش عاطينا معطيات. البروجيكسيون حنا خرجنا هادو ديال الجناب بار بروجيكسيون، يعني هذا غير كتمهيد. مي دروكا غادي نبداو واحد الدرس غادي نسميوه الدرس الاول في الباساج، هو كنسميوه عفوا représentation d'un segment à un plan. Ouais. Position. Remarquable d'un segment à un plan. اللي غادي نطرقوا ليه عندنا سيدي اليوم غادي نديرو سيغمون فيرتيكال، من بعد سيغمون دوبو، après segment profil. بالضبط. سيغمون فيرتيكال عندنا معطيات هي هنا ا بي 60 سيغمون اللي عندها 50 ملم. المعطيات ديالها بعيده من لا لين دو تير برانسيبال ب10 ملم، يعني من هنا للفوق 10 ملم فين عبرناها. دوزنا هاد لا بروجيكسيون، كنخرجوا إيكار بارابور لهاد لو بوين، كنخرجوا إيكار هكا. مثلا خدينا 10 هنا طراسيناها، كنخرجوا إيكار من لا لين دو تير برانسيبال للفوق باش ناخدو يعني لو بوين ديزيراي اللي كنقلبوا عليها. ها هي عندها لاكوت 10 وعندها لي كارتومون 50، ها هي، ولي لوانيومون 20، ها هي هنا 20 ملم. فوالا كنطلعوا هادي إيكار هنا للفوق، ناخدو 50 ملم ا بي بريم ا بريم. السيغمون اللي عندنا هنا حصلنا على هاد النقطة بي هنا se projette en raccourci total، كيتسمى راكوسي توتال. بحال شديتي ستيلو هكا وشتيه من هنا كيتبروجيتا هنا نقطة. هنا غادي نشدو الكومبا، غادي نديرو هاد الراباطمون هكا، جويه بجوج، وحنا غنخدمو غير على جهة وحدة.
قسمنا على نقطة B سكوند 1 A سكوند 1. هنا كتبين لينا هادي 60 سيغمون دوبو فيرتيكال عفوا فيرتيكال كتبروجيتا في البلان اوريزونتال il était perpendiculaire au plan horizontal عطاتنا نقطة كتسمى راكوسي total. Un segment double vertical, c'est un segment qui est pareil au plan vertical et deux autres plans de profil, droite et gauche. Et perpendiculaire au plan horizontal, il nous donne un seul point. Il se projette en raccourci total, c'est-à-dire segment vertical. Ils ont le même éloignement, même éloignement, au même écartement. ننتقلوا للدرس ديال سيغمون دوبو. سيغمون دوبو هي 60 سيغمون اللي كتبروجيتا هاك وكتمشي ديريكت لو بلون فرونطال اللي قدامك، يعني ملي كتشوفها من هنا كتبان لك ان سول بوين او بلون فرونطال. السيغمون تيقالا 45 ملم. شحال عاطينا في لاكوت؟ عاطينا 12. هاي شحال عاطينا في ليلوانيومون؟ 15 ملم. هاي يعني هادي لو بوين ا غادي نقلبو على 45 ملم. هنا ديجا جابين هاد لو تري ديال البروجيكسيون ا 45 ملم. ها لو بوين شتا 45 ملم من هنا. عفوا رابطنا راه جينا فوق. عفوا البلو عندي صغير ولكن ماشي مشكل، نحاول نرابطيوها. ولا نصغرو السيغمون، السيغمون نديرو فيها 35. جاتنا على شناب ماشي مشكل.
هنا A seconde 1 B seconde 1. C'est un segment vertical, segment double. Il est parallèle à ce plan et les deux autres plans de profil, mais elle se projette en raccourci total au plan frontal. Il est parallèle au plan horizontal et parallèle aux deux autres plans, mais il se projette en raccourci total sur le plan frontal. Tous ces points, ils ont le même écartement et le même côte. Donc, le même éloignement vertical, le même éloignement, le même écartement. Segment double, le même côte et le même écartement. Deux autres segments de profil. Segment de profil. Maintenant, c'est un segment AB qui est égal à 35 mm. A 20. هيا 20. ديما كنبداو بلاكوت. عاد كنتبعو ليلوانيومون. ها هي 10 ها هي فين دايز هاد الخط تحت لا لين دو تير برانسيبال. وبالنسبة للاكوت فوق لا لين دو تير برانسيبال. ابري غادي ندوزو ليكارتومون دو بوان A سي 5. ها هي باش هربانة على هاد الخط لا لين دو تير سكوندير 2. ها بريم يعني A B تيغال à 35. ها 35. Voilà. Comment il va se projeter غادي نجبدو لي بروجيكسيون ديالنا هنا على حساب هاد ليلوانيومون اللي عاطيناهما هنا ديال 10. ها هي بي غادي دير غادي ناخدو الرباطمون من هنا ديال هاد السيغمون لو بلان دو بروفيل هامسا le point A seconde 1 B seconde 1. هذا segment profil. Segment profil عندها le même côte ou le même éloignement. Même côte ou même éloignement. ثلاثة الدروس اللي خدينا اليوم. كاين سيغمون فيرتيكال، سيغمون دوبو، سيغمون بروفيل.